واليوم الشيف حسين، لك let's make يا برنس. اليوم الشيف حسين قرر يغير لكم الروتين كله، قرر يطبخ بالطبيعة ويشتغل بالطبيعة ومع الخشب الطبيعي والكله طبيعي. اليوم فيديو كله على الطبيعة. الله يا شيف حسين، نشوف let's make شو، بس ما سمالنا الشيء اللي بده يعمله مع المعزايات يا معلم بالطبيعة، وعم يرضع حليب للمعزاي والمعزايات عم ينطوطوا مبسوطين حواليه يا معلم، واخر رواق بالطبيعة. فيديو عبارة عن كله طبيعي. يا سلام عليك. ولع لك الحطب يا كبير، حط لك زيت الزيتون الأصلي، بصل، شكله بده يعمل قلاية بصل مع بندورة، قلاية اهو، قلاية بصل مع بندورة يا معلم بالطبيعة وعلى على الحطب وعلى الدخان الطبيعي. ويا سلام عليك، يا سلام، الله الله الله. هدوء يا معلم وكول يا معلم، الله عليك. هلا حط لك بقى بريق الشاي معلم. فيديو كله عبارة عن طبيعة بطبيعة، والبرتقان معلم بالأرض طبيعي. يا سلام عليك، والله الموضوع بده بريق شاي هيك على الفحم مدلل. حتى الشاي بيشربها بطريقة مميزة الشيف حسين، عم يشربها بالبرتقان. الله عليك. نحن بنطالب الشيف حسين دايما يعملنا فيديوهات هيك بالطبيعة، خليه يكسر الروتين، لأن غيرنا الروتين صار روتين.